لاباس؟ مالك؟ الجزائر ربحات، الجزائر ربحات بابا. هادشي كيفرح، خصنا نفرحوا الجزائر بابا، خصنا نضحكوا لهم ونفرحوا. وعلاش انا ملي كندخل للتيك توك وكندخل للفيسبوك كنلقاهم فرحانين وكنلقاهم ميتين بالفرحه، ملي كنخسروا حنا؟ علاش؟ حنا بالعكس ما خصناش نتبعوا داك الناس هذوك اللي كيبينوا بانهم راهم فرحانين، وتقدر واحد الفئة شوية ياثروا علينا حنا اللي فئة كبيره، الناس اللي كتبغي الجزائر، الناس اللي كتحماق على الجزائر. فكرك هما نهار اللي كنا حنا في كاس افريقيا وخرجوا كلهم العباد الله، خرجوا كيقولوا فرحانين، والله لا ربحوا، والله لا ربحوا، ولا شافوه، والله لا ربحوا. ديك الساعة بابا كان عاجبك الحال نتايا؟ باش انا ما تقوليش لا ما نطيقش انا التيك توك، راه كيقولوا راه ما كيبغيوناش نربحوا كاع، راه كيباتوا كيبكيو وكيفرحوا وكيموتوا بالفرحه. ونهار اللي كنا نخسروا عاوتاني هما كيفرحوا كيخرجوا فرحان. لا ولدي، هذه ماشي الترابي ديالي، انا ما مربيش ولدي على هادشي هذا، انك تفرح الخسارة ديال واحد اخر. انا اصلا هما ما ربحوش حيت الفرقة اللي معاهم قوية، وغا الاردن هما عارفين الاردن راه فرقه ضعيفة باش هما دغيا تفوقوا عليها. اما في الشوط الثاني بابا راه عياو، راه كانوا غادي. اما شوفوا مع ميسي بابا، نهار اللي كانوا مع ميسي 3-0 بداو ما يعاودوا. ايوا شحال نقول لك اولدي، خرجوا عليكم هاد التليفونات، ها وليتو كتاثروا دغيا. حنا فما كنا قدكم ما كناش نعرفوا شي فرقه من غير المغرب. ولا بغيتيش كاع تشجع، شجع بلادك، شجع المنتخب ديالك، وحيد من هاد الهضرة هادي وسير ديها في قرايتك، ماشي العطلة تبقى عاطيها الكره هادي هادي، وفي التالي تبدا المدرسة عاوتاني تلقاك نسيتي جدول الدار. هاوني من يا بابا. انا سمعت الناس كيقول لك حنا ملي كنكونوا لاعبين كيكونوا هما كيدعيو كيقولوا يا ربي خسروا، يا ربي خسروا، يا ربي خسروا. بابا، وملي كيكونوا حنا عاوتاني كنفوزوا كيشوفونا فايزين كيقولوا لا راه القجع هو اللي دارها، الكولاسه. هما ديما كيقول لك هكا، الا شافونا ربحنا كيسميوها في القجع، الا شافونا خسرنا كيفرحوا كيضحكوا. ودابا عرفتي داك النهار وجالسين كيبكيو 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 باش انا بابا خليني نبكي بابا غير شوية غير شوية نبكي حيت هما ربحوا، او زعما بابا يقدروا يفوزوا. اولدي راه يقدروا يفوزوا، راه هذيك كتبقى كره القدم، يعني راه يمكن لهم هما يفوزوا وحنا نفوزوا. وبالعكس الا كنا كنشجعوا بعضياتنا راه بالعكس راه غادي نوليو وخصنا نثيقوا. راه الجزائر خصها غير تثق في راسها، خصها تثق في راسها وما تبقاش عندها داك العقدة الاجنبي. ميسي جات حتى لاخر ايام واحد هو يماركي عليهم 3 بالحشومه حتى المعاوده. حنا ديك المرة هذاك اللي شنو سميتو هذاك اللي دايرو جورجينا، هذاك المرة بكيناه، المنتخب المغربي بكاه في كاس في قطر، بكيناه. يجي ميسي في اخر الشيخوخة ديالو يماركي عليهم 3 ولا ولدي. ولكن حنا كنثيقوا في المدربين ديالنا، كنثيقوا. شوفوا العناوي، شتو ولدي العناوي التيشورت ديالو تقطع، السنة طارت له. وياه بابا وطارت له سنة لهنا، طارت له سنة بابا، حيت هو كيبغي بلادو وكيبغي المغرب. بابا يا بابا انا كنهضر بابا وكيخرجوا لي بحال الشوكات في الحماية. شنو هما بابا؟ ياه الشوكات، عرفتي هادوك شنو كيعنيو؟ هادوك كيعنيو التبوريشه. ملي كتهضر على بلادك وكتشوف العيناوي سنة طارت له من لهنايا وكتشوفوا صافي التيشورت ما عمرها وقعت في عالم الكره ان التوني ديالو تقطع. هنا كتعرف بان حنا اللي غنديو كاس العالم، ما يديه حتى شي واحد، نديو غير حنايا ان شاء الله. ولا داتو شي فرقه ماشي مشكل، لان كتبقى كره القدم. شوفوا شحال هذيك، حنا ما كنبغيوش نهضروا على هادشي اللي داز علينا. ياك شحال هادي في كاس افريقيا قال لك الناموس، حقا والواد، التيرانات خايبة، حقا والواد، الامن والامان ما كاينش، حقا والواد. شتيهم ملي مشاو تما راه كيقلبوهم في التشنيه، ما كاين لا ناموس لا والو، ما كاين لا امل. وريني يا وري وهضر، ولكن لا كانت عندك القادر هضر. ولكن اولدي حنا ما نديروش بحال هاد الناس هادو، حنا معروف علينا الجود والكرم، كنكرموا الناس، كنضيفوهم، كنبغيوهم ونبغيو لهم الخير ونبغيوهم يربحوا وان شاء الله يفوزوا. واللي داها غادي يكون داها عن جداره واستحقاق. صافي ولدي هادشي اللي كنعرف. اما هاد الهضرة نبكي حيت هما خسروا ولا نبكي حيت هما ربحوا، هادي ماشي ديالنا وماشي من تقاليدنا وماشي من اصولنا. والهلا يخطي علينا سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، والله ينصر سيدنا سيدي محمد. وديما مغرب، وديما ديما مغرب، بحال بلادي محنصيب، ديما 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 مغرب. الخضرة. ديما عالية وغتبقى عاليه، نفديها بالروح نفديها بالدم، بلادي العزيزة عمرها ما نخمم، كنموت على المغرب، على المغرب وتا الجزائر، تنموت على المغرب وديما مغرب وجزائر، ديما ديما مغرب وديما، وبحال بلادي محنصيب. ديما غني بابا صوتك زوين، ديما ديما مغرب ديما، وبحال بلادي محنصيب، ديما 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 جزائر، ديما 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 جزائر، وجزائر ربحوا هذه معجزه، ديما ديما جزائر، بلادي ديما مغرب، وبحال بلادي محنصيب، ديما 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 جزائر، وبحال بلادي محنصيب، ديما.